لا تنسوا تفعيل الجرس ليصلكم الجديد ودعمي بلايك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في كويزين أم ملك. اليوم غنشارك معكم طريقتي في تحضير الكيك الإيرلندي، وصفة إيرلندية ديال الكيك بعصير الليمون، عصير الليمون الحامض اللي كنحتاجو فيها إن شاء الله كاس ديال السكر سنيدة، وكاس ديال الليمون معصر، وكاس ديال الزيت معامر، وعندنا هنايا شوية ديال الفانيل التنسيم، مبشور حامضة، جوج بيضات والملح، جوج اكياس ديال الخميره الكيميائيه من فئه 7 غرام، والدقيق كيبقى حسب السوائل اللي عندنا. اول حاجه غنديروا بسم الله على بركه الله، نديروا البيض، جوج بيضات كما قلنا، غنحاولوا نطلعوهم شويه بالباطور، ونضيفوا السكر تدريجيا، وحنا كنطربوا دائما ما نحاولوا ما نديروش البيض مع السكر سنيده من الاول باش كيساعدنا باش البيض ديالنا يطلع دغيا. ما غاديش نخليوه حتى يطلع ويتروى مزيان، المهم غير غادي يندمج لينا. ومن بعد غادي نضيفو الزيت خويط تدريجيا، ومن بعد غادي نضيف عصير الليمون الحامض، وغادي نضيفو مبشور حامض، باش كيعطينا كيخرج لنا داك لوغو ديال الحامض. وهنا نضيفو رشيشه ديال الملح، رشيشه لتصحيح الذوق، ونضيفو الفاني، ممكن نعملوا الفاني ديال الساشيات، انا كنتوفر غير على هذا. دابا هنا غادي نضيفو الدقيق تدريجيا، غنستعملو غير معلقه اولا سباتولا، ما غاديش نحتاجو نستعملو هنايا الطراب بطريقتنا هذه. انا هنا عندي الدقيق مغربل، ولكن من الافضل نعاودوه ملي نبغيو نزيدوه في الكيك باش كيجينا الكيك مهوي. ونحاولوا نخدموا غير بايدنا، نمشيو معاه في اتجاه واحد. الكميه ديال الدقيق كتبقى كما قلنا حسب السوائل اللي عندنا وحسب الحجم ديال البيض. كاين البيض اللي كيكون كبير وكاين البيض اللي كيكون شويه، اضافه الى الدقيق كاين اللي كيكون كيشرب تاني وكاين اللي العكس.
هنا حاولت نبدل الاتجاه ديال الكاميرا باش يجي واضح ويساعدني على الخدمه. هنا نضيف هذوك جوج اكياس ديال الخميره الكيميائيه. نضيف الكيس الاول نحاول نغربلو ومن بعد نضيف الكيس الثاني. نضيف عليهم شويه ديال الدقيق باش ما تضرليش الخماره ديالي. كتجينا على هذا القوام هذا. في هذا الاثناء عندي المول دهناه بشويه ديال الزيت ورشه بالدقيق. غادي نخوي فيه الخليط. بالنسبه للدقيق هادشي اللي تبقى ليا. دابا غادي نخوي الخليط ديالي. نحاولوا نهزو يدينا دائما في الكيك باش كيجينا مهوي. هنا اختاريت المول هذا اللي طويل، ممكن نستعملوا اي مول اللي بغينا. بالنسبه اللي بغى يزيد الفواكه المعسله في الوسط او لا حبيبات الشوكولا. بالنسبه اللي كيبغي الكيك ما يجيه شويه نبدل على الكيك المعتاد. بالنسبه لي انا نخليه هكا على حسب الوليدات المدرسه. الفطور ديال الصباح ندخلو الفران اللي راه مسخن مسبقا على 160 درجه. نخليه غير من التحت حتى نحس به طاب وكنشم الريحه ديال الكيك راه طلعت. وهذا اللي نشعل عليه من الفوق ونخليه يتحمر ونتلاقى معكم. وكان هذا هو الكيك ديالنا بعد ما خرجناه من الفران. كيجي على هذا الشكل هذا. وخدرنا غير جوج بيضات وجوج ديال الخمارات. كيجي طالع ومفجفر. غادي نحيدو نديرو في شبكه باش يتنفس ويبرد شويه، ومن بعد عاد غادي نديرو في صحن التقديم. كما قلنا انا نخليه سامبل. اللي بغى يدهنو بشويه ديال لا كونفيتور او لا الناباج ويرش عليه الكوك او اللوز او اللي بغى. المهم انا نخليه عادي كيك يومي عادي. نقطع معكم، نديرو في صحن التقديم ونقطع معكم وتشوفوا كيف كيجي من الداخل. انا خليتها حتى بردات عاد باش نقطعها معكم. كنجي على هذا الشكل هذا.
كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. الا عجبكم الكيك ديال الليمون او الكيك ديال الحامض ما تنساوش تدعموني، ديروا لايك، ابونيو، بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم عفوا. والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله ووصفه جديده.